هلا، شلونكم؟ بما انه احنا مقبلين على شهر رمضان، اليوم نزلت لكم اربع انواع من المقبلات. اول شي تفاحية، تفاحة مقطعته مكعبات، اضيف عليه خاشوقتين مايونيز وخاشوقتين ونص زبادي، وراح اخلي عصرة ليمون، واذا تحبون ملح خلوا رشة بسيطة. وراها الرمانية، اخلي عليها 3 خواشيك زبادي، خاشوقتين مايونيز، واخليها عصرة ليمون وخاشوقة شكر وشوية ملح، يعني رشة بسيطة ملح. اخلط هاي المكونات كلها تعطيني اطيب رمانية. بابا غنوج، خليت باذنجان شاويته اني، خليت 3 خواشيك زبادي وراشي، وراح اخلي فص صغير ثوم، يعني الفص كلش يعني صغير مو كبير. المهم خلطت هاي المكونات كلها، ولا تنسون رشة الملح. وهنا الباذنجانية، جزر مبروش، خيار، وراح اخلي طماطة، وراح اخلي باذنجان انا مقليته شرايح مسويته، وراح اخلي اهم شي الكمون، وراح اخلي بصل وكرفس، كرفس شنو؟ فلفل اخضر مقليته، وخليت كاتشب ودبس الرمان، ولا تنسون الملح. اخلط هاي المكونات يصير عندي اطيب باذنجانية. وهناك كملت مقبلاتنا، علينا وعليكم الف عافية.